السلام عليكم. المهم غبرت عليكم هاد اليومين هادي، مشيت دوزت واحد 48 ساعة في الحبس حيت شديت الشاب العربي وقسمته من النص. علاش كتكذب؟ المهم ما ديوش عليا عاوتاني، غير ما لقيت ما نقول ولا نوح لكم هاد اللعيبة هادي. اسيدي في هذا الفيديو هذا جبت لكم جوج مواضيع لا من الشرق الاوسط اللي واقع فيه العجب. المهم الاخوان ما تنساوهمش بدعوات ديالكم، الله ينصرهم مساكنهم، وزيد عليها سلامه اللي مضروبة في وجهها بسبب هاد ختنا هادي. المهم قبل ما نبداو هاد الفيديو هذا ما تنساش معكم like، نحاولوا نوصلوا هاد الفيديو هذا ل 70 مليون like، وديروا abonner. وشي commentaire زوين، وحابة تدعي مع خوتنا اللي في فلسطين. اسيدي كما قالت سلمى كانت غادية ما بها ما عليها في ال lycée، شوية وهي تجي عندها هادي سلمى بحال قلتي خنزرات فيها اخويا مروان. وشوية هما يتناتفوا. من بعد مشات سلمى للقسم ديالها، وملي خرجت تعرضت ليها وضربتها في زيزوار. والعافية هرب هرب هرب. والمشكلة فينا هي انها بشحال باش تحكمات هاد ختنا هادي، تحكمات اسيدي بشهرين تاع الحبس. دابا تخيل معايا الياس الملكي اللي غير طل الورقة ديال صندالتو تحكم بعام، ونمشي معاك بعيد يوسف 45 اللي تحكم عليه بعامين على سبب هاد الاغنية هادي ديال شر زيتي كبياتي خمسة على عينين الحساد اخاي شر زيتي كبياتي. صافي الدراري نرجعو للموضوع تاعنا. واش المحكمة ظلمت سلمى؟ والجواب هو لأنه كما تذكر في الفصل 7,733 و5680. لا عندكم تيقون راه غير كنخربق انا الدري ما تنفهمش في القانون. لا مكتوبة هنايا 401 انه اي جرح او ضرب على حادة غادي تحكم عليك ب5 سنين. والصراحة الدراري هذا راه ظلم، وزيد عليها هاد ختنا هادي تحكمت عليها باش تعطي 5 المليون وما عطاتهاش. وبالنسبة ل5 المليون اللي كتهضري عليها راه انا ما محسوباش عليا. الا هادشي الا انت هادشي عارفه وكتقولي بلي راه انا خصني 10 عليك، المهم راه انا راه ما محسوباش عليا، محسوبة على بابا، محسوبة على بابا حتى هو كان ديك الساعة انا كنت mineure، ما محسوباش عليا، انا محسوبة عليه هو. باش تقولي by the way غادي ندوي غادي يولي محكوم عليها ب10 سنين. دابا بهادشي اللي كنشوفو تضرب شي واحد وما تدويش عليه، اي اي اي. ودابا وقعت لي واحد المشكلة دابا في عقلي، شوفوا هاد الدريه هادي كيفاش كدوي. عنديش فلوس، انا ما عندي ما نعطيك، ما خدامه ما تنقرا ما تندير حتى شي حاجة اللي تنربح فيها الفلوس باش تقول لي ما عطيتنيش فلوسي، داكشي محسوب على بابا. ما خدمناش سمحي لي. وشوف لي دابا هذا كيفاش كيدوي. المهم الاخوانيه تكون ماما فرحانة هاني هاني صح عقبالك. شنو ندير انا مثلا؟ شري bracelet. دابا انا بغيت غير نفهم واش تخربق ال paramètres ولا ما عرف. هادشي راه بالرجل الا جينا نفسرو راه كيعصب. باش نكونوا واقعيين دابا نعطيكم مثال بشي دراري عندنا في القسم، تقول لي غير عطيني شي plan ولا شي دفتر ولا شي حاجة، غادي يقول لك لا، عكس هاد الدريه اللي غادي ترجل معاك في هاد البلانات هادو. وبعدا اول حاجة راني ما تنعممش، كاينين الدراري الرجال وكاينين اللي لاعبين ناقصين. انت شميت ليك شي ريحه، انت مثل ولد. سلمى واش مظلومة ولا لا؟ واش مخبيه شي وجه شرير؟ المهم الدراري نوضحوا هاد اللعيبة، كون اللي بغات تكون هذا لا يعني باش انها تضرب بزيزوار، لانه هي دابا راه خرجت لي على المستقبل ديالها. انا هاد الدريه هادي سبحان الله مقبولة، وبغيت نوصل ليها هاد الرسالة هادي. شوفي باش تعرفي راسك بانك راه عزيزه، غادي نقولها لك بالشعر. اخبروا ان هذه البنت الجميلة انها وخا مضروبة بزيزوار انها بقت جميلة. oui راه ما تنعرفش ندوي باللغة العربية الفصحى، لانه بطبيعة الحال انا ماشي ادبي، والادبيين بلا ما يبقى فيكم الحال. المهم دابا نحيدو الضحك ونحيدو اللعب، c'est pas le jeu، ما كاينش الضحك ما كاينش اللعب، ما كاينش الضحك ما كاينش اللعب ما كاينش الهضرة. والله الا زوينة هاد الدريه هادي بالله. دابا يا اخي المشاهد واختي المشاهدة قارن ليا هادي مع هادي. دابا المشكل الله يسمح ليا يا ربي تسمح ليا، دابا هادي جاتني كتشبه لهاد الاخت هادي. والله الا جينا ندوي بصراحة الشاب العربي احسن منها. هابا oui الشاب العربي راه عزيز عليا، سمح ليا والله الا راك عزيز. avec le temps avec le temps يجيك نهار تبغيني. يا له من زمان. افضل مغني عندي هو الشاب العربي الصراحة. المهم قبل ما نساليو هاد الفيديو هذا بغيت نخلي واحد ال partie صغيرة ندوي عليها على داكشي اللي واقع اللي بزاف ال youtubers ما بغاوش يدويو عليه، لانه يوتيوب كدعم اسرائيل، واخا عارف بانه اليوتيوب ما غاديش تزقلني في هذا الفيديو هذا. اسيدي غادي نوصيكم على واحد الحاجة، انكم غير تبقاو على المقاطعة، قاطعوا داكشي اللي كدعم اسرائيل وما غيكون غير الخير. الا جينا نعيشو غير شوية من داكشي اللي كيعيشوه هما والله ما نصبر. يا رب ودي مساكن غير دير لهم شي تاويل ديال الخير، لانه انا واحد السيد اللي كيبقى فيا باتجاه هاد ال plan هذا. المهم الله ينصرهم مساكن اللعيبات وتهلاو.